بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم أعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا. فاطر السماوات والأرض أنت ولي في الدنيا والآخرة. توفني مسلما والحقني بالصالحين. أستغفر الله وأتوب إليه. اللهم أجرني من النار. اللهم أجرني من النار. اللهم اغفر لي وارحمني وعافني وارزقني. اللهم استر عورتي وآمن روعاتي. حسبنا الله ونعم الوكيل. حسبنا الله ونعم الوكيل. اللهم إني أسألك الجنة الفردوس. اللهم إني أسألك الجنة. لئن شکرتم لأزیدنکم. اگر تم شکر گزاری کرو گے تو اور زیادہ